عميد؟ الحمد لله. كل سنه وانت طيب كده وتعاد عليك بخير. انت طيب يا ريس، انت بتعمل ايه؟ انت بتعمل ايه؟ بلم على الارض ولا على الارض تبعك؟ ايوه تبعي. يا اخي انا جيت لم الشجره وانا بلم اللي على الارض يا اخي لا بقى. ما تلمش يا عم، ما تلمش. طب كل سنه وانت طيب يا اخي، هات نص كيلو ولا حاجه كده. لا ما فيش نصاب. ها؟ ما فيش، ده انا شغال فيه وتعبان فيه. حشه من الغيط آه. وجايبه وتعبان فيه. طب اديله دول بس ابيعهم. لا ماليش دعوه بدول، ماليش دعوه. طب اجمع معاك شويه. لا ما تجمعش يا عم. ها؟ لا ما تجمعش. وتديني شويه. ده انت تجمع وما تاخدش. بساعدك شويه، تديني شويه بطنه اجيب سجاير بس. لا يا عم ما فيش بوت. معيش سجاير يا اخي